هاي شو ما هي وينها؟ هذا زوجي. هذا منو؟ شو يسوي بغرفة النوم؟ حبيبه هذا خطار. خطار؟ هاي ليش تضرب حبيبي؟ انا كم مرة قايل لك من يجي خطار لا تقعدي بغرفة النوم، قاعدي بالاستقبال، مو عيب شو يقول علينا ما عندنا مكان؟ اسف حبيبي بعد ما اعيد. حبيبي احسبها علينا، هاي ما تعرف بالاصول. لا حبيبي ما صار شيء، كلش عادي. هاي مرتي هاي شيء، تدري هذا رابع واحدة يجيب غرفة النوم ما تقعدهم بالاستقبال؟ اقول لك حبيبي اسوي لك عشاء؟ انت مو تدرين الدكتور مانعني من العشاء؟ كان شو اسوي لك اذا دكتور مانعك من العشاء؟ حميل الغداء. حميل الغداء، هذا غبي. انت لو غبي لو قرن. احترم فسفك، ليش تقول هيجي؟ مرتك تخونك بهاي الصحراء ويا صديقك المقرب. مرتي تخون ويا صديقي المقرب بهاي الصحراء؟ شوف شو انا على الوادي من اليوم. وين هذا الرجل الاثول؟ ما ادري وين. اريد اشوف.